اليوم التحدي الأقوى على iPhone 17 Pro Max ب PUBG Mobile. البوتة نانو. هذا صحيح أنني بوتة في هذه اللعبة، لكنني أعدكم أنني سوف أفوز. جيفارا. إنني أقول أنكم تتكلمون كثيرا وساحة المعركة سوف تشهد من هو الأقوى. محمد. سوف أقاتل وسوف أفوز، هذا وعد. رامي. إنني الأقوى بلا منازع وأنني سوف أفوز بلا شك. الناجين بساحة المعركة وراح يحصلوا على أسلحة PUBG Mobile، لازم يهربوا من المفترس اللي هي أنا، ولازم يفعلوا المحطات ويطلعوا من باب الخروج ويفوزوا. قبل ما تبدأ اللعبة لازم تختار بين فصيلتين، يا تكون المفترس القوي أو تكون من الناجين اللي راح يكون فيها أكثر من لاعب. أول شيء إذا كنت من الناجين راح تتحاصروا بساحة المعركة اللي كلها ضباب، وراح تطلع لكم أسلحة PUBG Mobile الكلاسيكية والإمدادات، وراح تهربوا من المفترس، ولازم تفعلوا المحطات وتفتحوا باب الخروج، ولازم تضمنوا أكبر عدد منكم يهرب من البوابات لتقدروا تفوزوا. أما إذا كنت المفترس فرح تكون مجهز بقدرات خارقة، وراح تفوز بإنك تقتل كل الناجين أو تمنعهم من الهروب قبل ما يخلص الوقت لحتى تفوز. وطبعا الناجين بيفوزوا إذا قدروا يهربوا 3 أشخاص منهم من البوابات، وهيك بينحسب الفوز للناجين. جاهزين؟ جاهزين. يلا 15 ثانية. جيفارا، إذا ما بدك تموت خليك معي. ماشي، حاول يجيبوا خليفه معي. وهو بيحاول. ايوه ايوه، كونوا انتم بس متجمعين. بس اهم شيء تعمل شغل محطات، ناخذ اشي سلاح قبل ما تجي. خلينا نتفرق، وبس حدا صار له شيء الكل بيساعده، انا اهم شيء. هي اول محطة. شغلوا شغلوا المحطات، كل شغل محطات. كل واحد يكون محطة مشان ما لا، اجى اجى. هلو هلو هلو، تع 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 تع، مين انت؟ تع هرب لك هرب، اعترف الان عم بلحقوا مين؟ ايه هذا مو انا. علي الطلاق كذاب. يا تعا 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 تعا، لك ضربة ضربة، لك نص ضربة، لك تعا. مسيف خلص عيفيني، هذا انا خلص بقى. تعال عم بطلق عم بطلق. ضربة، اوبا، تعال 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 تعال، بدي اشيلك، تعال. يلا تعي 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 تعي. اضربوها اضربوها بس. جيت جيت. لا انا بس اشيل، فرصة عيفيني يا مسيف. انا بس اشيل حدا بصير بطيئة كتير. طب اعطينا فرصة عيفينا، مو من اول لعبة مسكينة. كان معي طلقة وحدة فوق. تعا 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 تعا، مين انت؟ يا ضربني، لك مين؟ جيفارا جيفارا جيفارا. تعا تعا تعا، انت عم تعيشه عم تعيشه عم تعيشه، استنى، تعا تعا تعا، لك تعا تعال. فعلت اول ميزة، صار فيني احط قنابل على الطريق. في واحد هون، في واحد هون، في واحد هون، ليك ليك الاجرين، ليك الاجرين، ليك. محمد. محمد شو؟ حماد، انا محمد شو؟ تعال هاي. بس صار لك شيء. يا جماعة هذا امتع mode بصراحة. لازم نفعل المحطات ونطلع. هاي. هو اللي كان تعالوا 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 تعالوا، خلص هو اللي مات، مو مات هو، خلص بده الكل يفاوض. هاي شلنا الرهينة الأولى. لا قصدك يا قصدك. هاي شو؟ هاي شو الرهينة؟ الرهينة الأولى. في جيفارا حدا. ساعده. قول قول، ليش هيك ليش؟ تعي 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 تعي، يلا يلا يلا، تعي تعي. جنزل محمودة. تعي عم تصير بطل، عم تصير بطل. اخ. انتبه، خلينا نموت قبلك. تعا تعا تعا، عم بتصير بطل انت، مو عم بتصير 25% بطل. المحطة عندي، عم انتبهوا. بتصير بطل، عم بتصير بطل، لك تعا بس فرجيني حالك، تعا. لك تعي هون هون. هاي. هون هاي. جيفارا جيفارا، هاي التعاون، قلت لها بيت واحد يشتغل. هاي نانو، هاي نانو. انا انت الوحيدة اللي بعرف شكلك. تعي لعندي، تعي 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 يا نقطة، تعي تعي تعي. قول قول قول. رهينتين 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 عندي. لا رهينتين عندي. وين؟ حلو حلو. اضربها. لا اذا ما معك سلاح ما تصير. معي معي سلاح. معلم بقعد. تعي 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 تعي. مش شايفين. تعال، ايش عم تساوي انت هون؟ خلص هروب. لازم تقتل خمسة من هروب المحطات. هروب، ما رح تقدر. هروب هروب. خلص دمي؟ ايه ايه هروب. تعال. رح اعمل هروب. رح اعمل. قول له قول له. صار مستوى اثنين، نحن ايش مستوانا؟ سؤال الدخانية شو بتساوي للوحش؟ ما تخلي يشوف. هاي. انا ما تعال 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 تعال، بتساوي المحطة، بتصلح المحطة، ما رح اخليكم تتنفسوا، تنفس ما في. إيه شو هالبوتات، شو هالبوتات، شو هالبوتات؟ ما بيعرفوا يضربوني. تعال والله تعال. على اللايت، على اللايت. هاي هاي حمودة، تعال تعال تعال. لا صديقي حدا. أوه! استنى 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 حمودة. يا بيي، والله احلى لقطة. والله ما رح أقدر. والله احلى لقطة. تعالوا هلا بلش وقت الجد. نعم. تعال تعال ما تعال تعرفش ليش تعال تعال تعال، وقت الجد. شو وقت الجد؟ بلش. موت موت، يلا اللي بعده. عايش؟ اللي بعده. لا ما قدرت اجي، حتى انا ما قدرت. تقدر تعرف انا وين؟ تقدر تعرف انا وين؟ ما طلعوني برا. ايه طبعا طبعا بقدر، طبعا بقدر، طبعا بقدر. بعدين على فكرة. هي اخذنا وضع، شو وضع التجسس؟ يعني وضع التجسس الخفي، يعني بنختفي لنوصل لجنبه بنقتله. تعال تعال تعال، عم تهرب؟ تعال لا تهرب، انا جنبك، انا جنبك، انا جنبك، انا جنبك، عبي عبي دم. انا جنبك. بدي ادخل اشاهد اللعبة. شو ما هاي؟ رح تقدر. موت موت موت. وين طلعت الروم عادي؟ عادي. موت. الربح الي، الفوز لملكة البوب. اتمنى الفوز باللعبة، باللعبة لا نعرف مين فاز. والآن يتم تسليم الجائزة للي ربح الايفون. تفضل. شو ناوي تعمل بالتليفون؟ انا بسبب ببجي موبايل ربحت التليفون، اكيد رح نزل اللعبة والعب بال mode الجديد. يسعد دينه واحلى.